نحن محمد علي باشا والي مصر. أنا والي مصر. أنا كنت بدافع عن نفسي، عن مصر، عن مصر المحروسة اللي انتم مش عارفين قيمتها. السلام عليكم، اهلا بكم. في الحلقه دي انا جاي اصدمك عن محمد علي، لان بمنتهى البساطه هتكلم عن الوجه المظلم لمحمد علي. 7 خطايا ارتكبهم محمد علي في حق الشعب المصري جعلته يرتكب جرائم وفظائع لا تغتفر في تاريخ محمد علي. لو انت عايز تعرف الوجه المظلم لمحمد علي تابع معايا الفيديو. قبل ما نبدا الحلقه بتاعتنا يا ريت تعمل لايك واشتراك في القناه وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد واقدر استمر معاك. في البدايه كده لازم تكون عارف ومتاكد ان مش كل اللي درسناه في الكتب او شفناه في المسلسلات والتلفزيون بيكون صح بنسبه 100%. التاريخ بيزور ويزيف ويحرف على حسب معطيات كتير. علشان كده انا جاي النهارده علشان اوضح لك الصوره كامله في عصر محمد علي، واحكي لك عن حاجات لا شفتها ولا قريتها في الكتب اللي انت درستها. في البدايه كده عشان نكون واضحين، محمد علي ما كانش بيحب الشعب المصري ولا كان فارق مع المصريين، لدرجه انه ما كانش بيجيد اللغه العربيه من الاساس، ولا حتى بيتكلم لغه عربيه متكسره زي ما بنشوف في الافلام وبيقولوا بقى حضراتنا وفنزم والكلام الفارغ ده. محمد علي ما اتعلمش اللغه العربيه غير لما وصل سنه 40 سنه، وده بس علشان يجيد قراءه القران الكريم ويقدر يتواصل في بعض الامور الخاصه بالمصريين. طبعا واحد هيقول لي طب ازاي كان بيحكم مصر وبيتواصل مع المصريين والمصريين بيفهموه؟ اللغه اللي كان بيتكلم بيها محمد علي هي اللغه الالبانيه، لغه البلد اللي جاي منها وتربى فيها. وكان محمد علي بيستعين بمترجمين له زي عبد الله بقطاش، اشهر مترجمين محمد علي، اللي كان بيترجم معظم نصوص وقرارات محمد علي وبيوصلها للمصريين. معظم المؤرخين اللي اتكلموا عن فترة حكم محمد علي كانوا بيمدحوا في الباشا، لكن محدش يعرف ان محمد علي كان شخص طاغية وديكتاتور، لان محمد علي بطبعه شخصية نرجسية اللي خلته يتصرف تصرفات ويعمل اي شيء علشان يوصل لهدفه. خلت محمد علي يرتكب جرائم فظيعة لا تغتفر في حق الشعب المصري، من قتل وغدر وظلم واستبداد بالمصريين. انعكست صفات محمد علي على جميع قراراته وتصرفاته، التصرفات اللي وصلت لحد الجنون في سبيل تحقيق اهدافه الشخصية. فكانت صفاته خليط ما بين الخير والشر والدهاء والمكر والقسوة والطموح اللي ما كانش له اي حدود. الرحمة اللي وضعها ربنا سبحانه وتعالى في قلوب البشر كانت مساحتها قليلة في قلب محمد علي. فتعالوا بينا مع بعض نتعرف على ال7 خطايا اللي ارتكبهم محمد علي. الخطيئة الاولى: الغدر. في يوم 13 مايو عام 1805 اصبح محمد علي واليا على مصر، وكان الفضل الاكبر في توليته حاكم على مصر هو الزعامة الشعبية. وبغض النظر عن الطريقة اللي وصل بيها محمد علي لحكم مصر وقدر يخضع المصريين والزعامة الشعبية ويمثل دور الرجل العادل اللي بيكره الظلم، مثلا لما انضم لثورة عام 1804 للشعب المصري ووعد المصريين بتخفيف الضرائب عليهم. ده غير ان محمد علي استخدم مكره ودهائه وخدع الزعامة الشعبية لما رشح لهم خورشيد باشا علشان يكون والي على مصر، وبكده يكون بين لهم انه مش طمعان في حكم مصر ولا حاجة، لحد ما خطة محمد علي نجحت واكبر الزعامة الشعبية انهم يجتمعوا في دار المحكمة ويختاروا محمد علي. خطة في منتهى الذكاء. ولما رفض السلطان العثماني تولية محمد علي، الزعامة الشعبية وقفوا جنبه مرة تاني وضغطوا على السلطان العثماني واجبروه انه يتخلى عن فكرة نقل محمد علي. ده غير موقف الزعامة الشعبية العظيم اثناء حملة فريزر الانجليزية اللي كان لهم الفضل الاكبر والدور العظيم، وعلى رأسهم عمر مكرم في الدفاع عن مصر وهزيمة الانجليز في رشيد والحماد. خلاص الكلام نقدر نقول ان الزعامة الشعبية هي اللي وضعت محمد علي على عرش مصر. قول لي بقى، لو انت بدل محمد علي ايه المكافأة اللي يستحقها الزعامة الشعبية مقابل الوقفة العظيمة اللي وقفوها معاك في بداية حكمك؟ طبعا ردك او رد اي حد عنده عدل هيقول انا استعين بالزعامة الشعبية واعمل لهم ديوان واستشيرهم في شؤون الحكم واجعلهم حلقة الوصل بينه وبين الشعب المصري. لكن طبعا الكلام ده لا ينطبق على محمد علي. اول حاجة عملها محمد علي مع الزعامة الشعبية، تخيل ايه؟ الغدر.
غدر بيهم وتخلص منهم. فلما حس محمد علي ان دور الزعامة الشعبية انتهى ومش محتاج منهم اي دعم ومساندة، بل بالعكس شعر محمد علي ان لهم سلطة كبيرة عليه هو بيراقبوا اعماله، لان الزعامة الشعبية كانت ملجأ للشعب المصري في رفع المظالم والشكاوي وتخفيف الضرائب على المصريين. فقرر محمد علي بعد ما ثبت حكمه انه يتخلص من الزعامة الشعبية ويستبد بالحكم لنفسه. حتى الطريقة اللي تخلص بيها محمد علي منهم كانت طرق رخيصة وملتوية، فلجأ محمد علي الى التفكيك بين الزعامة الشعبية واشعال نار الفتن ما بينهم واستمالة بعض الزعامة الشعبية بالرشاوي، زي مثلا لما قدر يستميل الشيخ محمد المهدي والدواخلي واعطاهم رشوة كبيرة علشان يغدروا بمين؟ بالسيد عمر مكرم. فعام 1809 لما فرض محمد علي ضرائب جديدة على المصريين راحوا يشتكوا للسيد عمر مكرم اللي غضب جدا وقال: إذا أصر الباشا على مظالمه فإننا سنكتب إلى الباب العالي ونسير عليه الشعب وأنزله من كرسيه كما أجلسته عليه. ولما حضر السكرتير الشخصي لمحمد علي ديوان أفندي ومعاه المترجم عبد الله بكتاش وراحوا للسيد عمر مكرم علشان يقنعوه إنه لازم يقابل الباشا، لكن السيد عمر مكرم رفض بشدة وأقسم إنه لا يرى محمد علي إلا أن يتراجع عن مشروعه في فرض الضرائب على المصريين، وانتقد سياسة محمد علي ووصفه بأنه مخادع كبير. لما وصلت الأخبار للباشا قرر أنه يتخلص من السيد عمر مكرم، فأصدر أمر بعزل عمر مكرم من منصبه كنقيب للأشراف وعين بداله السيد محمد السادات. ومش كده وبس، ده أمر بنفيه إلى دمياط. لكن خلينا أقول لك أن السيد عمر مكرم واجه المحنة دي بمنتهى الشجاعة والثبات، وقال: أما عن منصب النقابة فإني راغب زاهد فيه وليس فيه إلا التعب، أما عن نفي فهو غاية مطلبي. يعني خلينا أقول لك إن السيد عمر مكرم تعب وما كانش قادر يواجه ظلم وجبروت محمد علي، وبعدها على طول صرف محمد علي مكافأة قدرها 25 كيس للشيخ محمد المهدي مقابل غدره وخيانته للسيد عمر مكرم. الخطيئة الثانية، بعد ما تخلص محمد علي من الزعامة الشعبية تفرغ تماما للقضاء على قوة المماليك اللي كانوا بيمثلوا مصدر قلق وفوضى وشوكة في ظهر محمد علي والمنافس الأول له على السلطة، كانوا بيسيطروا كمان على الصعيد. فقرر محمد علي التخلص من المماليك للأبد والقضاء على قوتهم من خلال تدبير ومؤامرة كلنا عارفينها، وهي مذبحة القلعة. المذبحة اللي دبرها محمد علي وجنوده في مارس عام 1811. فانتهز محمد علي فرصة خروج ابنه توسن على رأس جيش لبلاد الحجاز تلبية لنداء الحكومة التركية قضاء على الحركة الوهابية. فاختار محمد علي يوم الجمعة وأعد مهرجان فخم وعظيم ودعا كل أمراء وبكوات المماليك علشان يحضروا الحفلة. بمنتهى الطيبة والسذاجة قبل أمراء المماليك الدعوة، اعتبروها علامة رضا من الباشا عليهم، وبالفعل راح المماليك القلعة وارتدوا أفضل ما لديهم من ثياب. قبل ما تبدأ الحفلة دخل بكوات المماليك لمقابلة محمد علي في قاعة الاستقبالات الكبرى. قابلهم بقى محمد علي بالحفاوة والترحيب الشديد وتقدمت ليهم القهوة المعتبرة وشكرهم على استجابة دعوتهم. ولما بدأ عزف الطبول إعلانا لتحرك الموكب وقف المماليك وبادلوا الباشا عبارات التحية والاحترام، وبعدها مباشرة اتحركوا واتجهوا علشان ياخدوا مكانهم في الموكب. وبمجرد ما الموكب اجتاز باب القلعة قام الجنود الأرناؤوط بغلق الباب من الخارج فجأة في وجه المماليك، وبعدها كل جندي من الجنود أخذ مكانه فوق الصخور المرتفعة والأسوار المحيطة بالقلعة. ولما حس المماليك إن في حركة غدر بتحصل توقفوا عن السير، وفجأة تم إطلاق رصاصة واحدة من أحد السكنات إعلانا عن بدء المؤامرة. فانهار الرصاص على المماليك من كل مكان وهم محاصرون في الممر، والجنود الأرناؤوط من فوقهم ووراهم بيضربوهم بالرصاص في أي مكان يروحوا له. أما بقى المماليك في اللحظة دي كان لا حول لهم ولا قوة، لا عارفين يدافعوا عن نفسهم ولا قادرين يهربوا لأنهم ببساطة ما كانوش مستعدين ولا معاهم أي أسلحة. حاول بعض المماليك النجاة من المهلكة وتسلقوا بعض الصخور والأسوار المحيطة، لكن الجنود الأرناؤوط كانوا بيصوبوا عليهم مباشرة وبيموتوهم واحد ورا الثاني. منهم مثلا واحد من أشهر بكوات المماليك اسمه شاهين بك اللي قدر يتسلق أسوار القلعة ووصل إلى رحبة القلعة لحد ما وصل إلى عتبة قصر صلاح الدين، إلا إن واحد من الجنود الأرناؤوط صوب عليه رصاصة واحدة فمات في الحال. واحد تاني اسمه سليمان بك البواب اللي قدر انه يجتاز الطريق وكان غرقان في دمه لحد ما وصل الى سرايا الحرم وفضل يصرخ ويقول في عرض سرايا الحرم، في عرض سرايا الحرم، وبيطلب الرحمة من الباشا. لكن الجنود جريوا عليه على طول وضربوه وقطعوا راسه
ورموا جثته بعيدا عن سرايا الحرم. وفي منهم اللي وصل الى مكان طسم باشا واترموا تحت اقدام الحصان بتاعه، وفضلوا يطلبوا الرحمه والعفو من طسم باشا، لكن طسم باشا ابن محمد علي فضل واقف ما بيتحركش منتظر المأساة والمذبحه دي تنتهي، لدرجه ان الجثث اتجدست فوق بعضها ووصلت في بعض الممرات الضيقه الى عده امتار. انت متخيل؟ المذبحه اللي راح ضحيتها حوالي 470 مملوك، كلهم ماتوا باستثناء واحد بس اسمه امين بك، كان له عمر باقي. الراجل ده وصل الحفله متاخر، لما حس ان في حركه غدر بتحصل والابواب بتتقفل والجنود بياخدوا اماكنهم، جري على طول واخد قراره واتحرك بحصانه وطلع فوق اسوار القلعه. ما كانش قدام امين بك غير اختيارين اتنين، يا يفضل قاعد جوه القلعه ويموت مع اللي ماتوا، او يخاطر بحياته ويجازف ويقفز من فوق القلعه. وبالفعل نكز امين بك الحصان بتاعه ونط من فوق القلعه علشان يموت الحصان بتاعه ويعيش امين بك. اما بقى المسؤول عن تنفيذ المذبحه دي كانوا 4 من رجال الباشا، على راسهم حسن باشا رئيس الجنود الارناؤوط، ومحمد بيك لازغلي، وابراهيم اغا حارس الباب، وصالح قوش. اما بقى عن الباشا محمد علي، اثناء المذبحه كان قاعد في قاعه الاستقبال الخاصه بيه. لما بدات اللحظات الرهيبه شعر محمد علي بالاضطراب والخوف الشديد، وكان الصمت هو السائد في القلعه. ولما بدات المذبحه وقف محمد علي وتغير لونه، وشه اصفر، ده دليل على الاضطراب والخوف الشديد. فضل بقى يسمع صوت دوي الرصاص وصرخات الذعر والاستغاثه، وهو صامت ما بينطقش ولا كلمه. ولما انتهت المذبحه بلحظات دخل عليه طبيبه الايطالي مسيو ماندريتشي، ووقف كده وقال له بابتسامه سخيفه: لقد قضي الامر يا مولاي، واليوم يوم سعيد لسموكم. محمد علي ما ردش عليه وطلب منه طلب واحد بس، انه يجيب له كوبايه ميه ويشربها على طول مره واحده. وده دليل على ان محمد علي كان بيعاني من الخوف والرعب الشديد. الناس وقتها في القاهرة كانوا منتظرين خروج الموكب العظيم بتاع طسم باشا، لكن لما وصلتهم الأخبار إن المماليك كلهم اتقتلوا في القلعة، وفي واحد من الناس فضل يجري في الشوارع ويصرخ ويقول: شاهين بك اتقتل يا ناس، شاهين بك اتقتل يا ناس. الناس على طول خافوا وجريوا وقفلوا دكاكينهم واستخبوا في بيوتهم، وفي لحظات أصبحت الشوارع في القاهرة خالية من الناس. وبعدها نزل الجنود الأرناؤوط علشان يدوروا على المماليك اللي ما حضروش الحفله، واقتحموا البيوت المصريه وقتلوا كل اللي لقوه من المماليك. خلال اليوم ده واليوم اللي بعده ارتكب الجنود الارناؤوط فظائع لا تغتفر في حق الشعب المصري. المذبحه اللي ارتكبها محمد علي فضلت لعنه تطارده طول حياته، وربنا سبحانه وتعالى انتقم منه انتقام شديد. الانتقام اللي طال اسرته وبدأ بزوجته اللي كان بيحبها محمد علي، واولى زوجاته السيده امينه هانم، اللي انجب منها ابنائه الثلاثه ابراهيم باشا واسماعيل باشا وطسن باشا. لما عرفت بالمذبحه قررت على طول انها تبعد عن محمد علي، وقالت له: هذا فراق بيني وبينك للابد. ده غير ان محمد علي شاف انتقام ربنا في ابنائه الثلاثه. اصغر ابنائه طسن باشا مات اثناء حملاته في الحجاز، اما ابنه الثاني الاوسط اسماعيل باشا اللي ارسله محمد علي في حملاته لبلاد السودان مات بنفس الطريقه بتاعه المماليك، لكنه مات محروق. وابنه الكبير ابراهيم باشا دراعه اليمين مات بمرض خطير في الرئه، وكان كل يوم بيتقيأ دم. وفضل بقى محمد علي عايش علشان يذوق طعم المراره والانتقام في موت ابنائه واحد ورا الثاني. فعلا ان الله يمهل ولا يهمل. وبكده يكون حلقتنا النهارده خلصت. معلش انا طولت عليكم شويه، بس يا رب تكون الحلقه عجبتكم. هسيب لك المصادر في الوصف، ما تنساش تطلع عليها. اشوفكم في مواضيع تانية ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.